والله العظيم صدقوني الا قلت لكم ان هاد الوصفه هذه ديال التمر الا غتهنيكم من الدويات، غتهنيكم من الكحه ومن داك السعال، وخصوصا الوليدات ديالكم اللي ما كيبغوش يشربوا لكم الدويات ويديروها حتى الكبار. الا كنتو كتعانيو حاليا يعني كتكحوا ضربكم البرد، جربوا هاد الوصفه هذه دابا والصباح، ردوا عليا الخبر في التعليقات. راه ما يمكنش، راه غادي نتوما غادي تصدمكم النتيجه، لان هاد الوصفه هذه ما كتخليش السعال وما كتخليش الكحه، وكتنظف الصدر وما كتخليش الصدر يعني عامر، ما كتخليش الصدر فيه داك الميكروب. وصفه من اروع الوصفات اللي غادي تجربوها، وخصوصا الوليدات الصغار. وصفه غادي تعجب الوليدات ديالكم لانها كتجي لذيذه، وصفه لاول مره غادي نبارطاجيها معكم ولاول مره غادي تشوفوها. بالنسبه لهاد الوصفه هذه يعني ديروا ورقه وستيلو، قيدوها وبارطاجيوها توصل لاكبر عدد من الناس، لان اي واحد شاف هاد الوصفه يعني غيستافد منها وغادي يديو نتوما الاجر، لان هاد الوصفه هذه غادي تخلي بزاف ديال الناس يتعالجوا، الناس اللي ما كيبغوش يشربوا الدواء، الناس اللي عندهم الوليدات ديالهم كيف ما قلت لكم ما كيبغوش ليهم الدوايات. غادي نبداو على بركه الله الوصفه باش ما نطولش عليكم في المقدمه. وبالنسبه للناس يعني اللي مرض حاليا، تنقول لكم جربوا هاد الوصفه هذه ديال التمر وردوا عليا الخبر، ومرحبا بكم معايا في لا فيديو. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غناخذوا التمر. هنا بالنسبه للتمر تاخذوا غير مهم يكون التمر شويه رطب كما كتشوفوا معايا. غتاخذوا 4 ديال التميرات اولا 5 تميرات اولا 3 تميرات، يعني على حسب اللي بغيتو نتوما. المهم انا هنا غنوريكم غير الطريقه. كتاخذوا واحد الكميه هكا ديال التمر، المهم كتغسلوه في الاول غير من ديك الغبره وداك الشيء، ومن بعد تنحيدوا ليه النواه ديالو كما كتشوفوا معايا في الفيديو. فانا هنا غندير معكم خطوه بخطوه باش ان شاء الله تنجح معكم الوصفه. ورا اللي جرب هاد الوصفه هذه، سواء كنتو كبار سواء كنتو صغار سواء عندكم من الاطفال ديالكم غتحضروا لهم هاد الوصفه، والله العظيم غير جربوها. يعني اللي عنده الكحه دابا فيه يجرب هاد الوصفه دابا لانها سهله، حتى المكونات ساهلين. غتجربوها وفي الصباح رجعوا خليو لي التعليق ديالكم، قولوا لي هاد الوصفه النتيجه اللي عطاتكم. راه الكحه ما كتبقاش، كانكم ما كنتوش مرض نهائيا، يعني كتحيد ديك الكحه ما كتبقاش. هنا خدينا ديك الكميه ديال التمر وغنضيفوا عليها الحليب كما كتشوفوا معايا. غناخذوا كاس ديال الحليب. فبالنسبه لهاد الوصفه هذه اول حاجه يعني كتنظف لينا الصدر، تتحيد لينا ديك الكحه. شحال من يعني شحال ديال الناس الكحه ما كتبغيش تمشي ليهم، يعني كتبقى علاش؟ لان كيكون ميكروب في الصدر، يعني خاصك بحال انتيبيوتيك ينظف لك الصدر ديالك باش ديك الكحه تحيد. هاد الوصفه هذه كتنظف الصدر زوينه بزاف، وغتجربوها وغتعرفوني علاش كنهضر ليكم. من بعد ما خديت كاس ديال الحليب كما شفتوا معايا، ضفتو على داك التمر وغنديه فوق النار. نقصوا النار هكا تكون متوسطه، وحتى كيفيض، يعني حتى كيفيض لينا داك الحليب كيطلع يفيض، وكنحيدوا الوصفه من فوق النار. هنا كما كتشوفوا معايا دوك التميرات يعني دغيا تيطيبوا، يعني مع كيفيض داك الحليب دوك التميرات كتلقاوهم طابوا، يعني كيبانوا لكم طابوا يعني طابوا. دابا غندوزو غادي نطحنوا هاد الوصفه هذه. غير باش نقول لكم بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مثلا خلاط كهربائي ولا ما عندهمش ميكسور، ممكن هاد الوصفه هذه تخليوها غير هكا وتعطيو الوليدات ديالكم دوك التميرات، اولا نتوما تاكلوا دوك التميرات وتشربوا هاد شويه الحليب، هاد الكاس د الحليب راه ممكن. ولكن الا عندكم يعني الا عندكم الخلاط الكهربائي ولا الميكسور غديروا هاد الطريقه هذه. المهم غنطحن هاد التميرات مع الحليب بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا. كيجي مشروب اول حاجه كيجي لذيذ بزاف، وكيجي يعني مشروب طبيعي فيه مكونات طبيعيه، و تيعطي واحد النتيجه اللي مزيانه بزاف، حتى الوليدات غادي يعجبهم، يعني المذاق ديالو كيجي زوين. هنا خديت هذا المشروب كما كتشوفوا معايا، غادي نديرو هنا في هذا الكاس. من بعد غناخذوا واحد المعلقه صغيره ديال العسل. هنا العسل يكون طبيعي، فاذا ما كانش العسل طبيعي راه بلا ما تضيفوا العسل، يعني لا داعي انكم تضيفوا عسل سكر لانه ما فيه حتى شي منفعه. العسل ديال النحل كما كتعرفوا راه مفيد بزاف
الذات ديالنا والصحه ديالنا والحلق ديالنا، وخصوصا يعني دوك القصبات الهوائيه والصدر كذلك. يعني فيه بزاف ديال الفوائد والمنافع. الا ما كانش ممكن تستغناو عليه، تخليو الوصفه غير هكا، راه يعني كتعطي مفعول. كتخلطوا هاد المكونات هكا كما كتشوفوا معايا. وهنا اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للوليدات الصغار، ممكن تعطيهم هاد الحليب مع هاد المكونات بحال هكا، يعني كما حضرته تعطيوه لهم بحال هكا، يعني بهذا الشكل هذا راه مفيد بزاف. وتعطيوه لهم قبل النوم وكذلك تعطيوه لهم مع الفطور، يعني قبل النوم تناولوه قبل النوم، وبالنسبه للصباح تناولوه قبل الفطور بنص ساعه، قبل الفطور. اما بالنسبه يعني لينا حنا يعني الكبار، بالنسبه للكبار غتاخذوا واحد نص معلقه ديال سكينجبير اولا الزنجبيل مطحون بودره، وغتضيفوه على هذا المشروب، تخلطوه مزيان وغتناولوه قبل النوم بواحد ربع ساعه هكا قبل النوم. هذا مفيد، كتناولوه مشروب ساخن، يعني ما كتخليوش حتى يبرد، كتناولوه مشروب ساخن. راه غتحسوا بواحد النتيجه زوينه بزاف يعني في الصباح. بمجرد ما غتناولوه لغدا ليه راه غتحسوا بواحد الفرق كبير، ديك الكحه كلها غتزول. وبالنسبه للصباح ممكن تناولوه قبل الفطور بنص ساعه، قبل الفطور. هو هذا المشروب ديالنا كما كتشوفوا معايا. بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش الزنجبيل اولا هاد السكينجبير، الناس اللي ما كتبغي ما كيجيو المذاق ديالو في الشكل ولا هذا، هو انا كيعجبني صراحه المذاق ديالو زوين. جيت في المشروبات كيجي زوين، غير الا كنتو ما كتبغيوش نهائيا، يعني ما كتبغيوش تناولوه هكا في شي مشروب، راه ممكن تناولوا غير الوصفه بلا به، ماشي مشكل. وهذه هي الوصفه، نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وصدقوني الا جربتوها غتولي معتمده عندكم. يعني فين ما يمرض شي واحد من العائله، الوليدات، نتوما يعني كيف ما كتعرفوا ان هاد الفصول يعني كتقلب، فضروري الانسان راه كيجي واحد الوقيته كيضربوا البرد كيمرض، فهاد الوصفه هذه غتنفعكم. قيدوها تبقى عندكم وخلاص، تعقلوا عليها غير في راسكم، يعني لان المكونات ديالها ساهلين. ونتمنى ان شاء الله هاد الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش غير من البارطاج ومن اللايكات ديالكم هكا باش تدعموني وتشجعوني، لان هاد الايام يعني المشاهدات يعني هابطين، فنتمنى انكم تدعموني يعني باللايكات ديالكم باش هاد الوصفه هذه يستافد منها اكبر عدد من الناس. وفي امان الله.